المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ فيديو جديد ونهار جديد. تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا يا ربي. اليوم ان شاء الله رحنا خارجين، خليكم معنا تشوفونا في غاديين ان شاء الله. ولا وصلتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش بواحد like، واحد ال commentaire، الله يجازيكم بخير. شوفوا اليوم الجو زوين تبارك الله، ما كاينش داك الصهد، شوية الحال مغربي. ها انتما وانتم معايا تتشوفوا كلشي ان شاء الله. وهنا البنات وصلت للمحل اللي كنت جاية ليه. كما تتشوفوا هذا المحل هذا جا في حي شماعو، دايرين واحد ال solde زوين كما تتشوفوا هما فين كاتبينها، دايرين solde زوين خطير يا البنات في ال ensemble ات وفي الكساوي، داكشي غزال يا البنات. انا غنشارك معكم كلشي ان شاء الله وداكشي اللي خديت، بقاو مع الفيديو حتى الاخر وغتشوفوا كلشي ان شاء الله. هنا راه يلاه في الدخلة ديال المحل تنوريكم داكشي اللي عندهم. ها نتوما هنا كاين داك les robes، كاين داكشي فن يا البنات في متناول الجميع، ودايرين واحد ال solde اللي هو زوين. ها نتوما هاد الكسيوات هادو مبردين، ها نتوما هذا ال ensemble كما تتشوفوا. هاد المحل سميتو مينوفيا، جات في حي شماعو حدا بريد هاوس. البنات هاد الكسيوات هادو دايرين 3 ب100 درهم، كانوا دايرين وحده ب80 درهم، دابا داروا 3 ب80 درهم. تتاخدي هاد اللون هذا اللي وريتكم وهاد البيج، راه تيبان في الكاميرا ابيض هو راه بيج، وهاد ال orange هذا، هادو ب3 دايرينهم ب100 درهم. solde زوينة البنات. ودايرين الكسيوات دايرين 80 درهم، انا غنوريهم لكم. وال ensemble داير 150 درهم، ensemble اللي عجبك داير 150 درهم. هانتوما كما تشوفوا البنات كاينين على الالوان والاشكال. هانتوما هاد الكسيوات هادو دايرين 80 درهم. هانتوما كما تشوفوا انا تنوريهم لك هنا في هاد الفيديو، في هاد سميتو 80 درهم. هادو كانوا ب100 درهم، خلاوهم دابا غير ب 80 درهم. هانتوما كما تشوفوا في متناول الجميع. هانتوما البنات كلشي زوين الصراحة. انا غنبدا نقيس ونوريكم هاد ال ensemble هذا عجبني. هانتوما كما تشوفوا راه زوين ومبرد، فيه 3 pièces. وهذه الكسيوه اللي وريتكم 3 ب100 درهم. انا البنات خديت هذيك، خديت ال ensemble اللي وريتكم في الاول، وخديت هاد الكسيوه حتى هي. انتم كما تشوفوا راه 3 ب100 درهم، هي اللي ما بغاش يشريهم البنات. واسعين، تيجيو واسعين في اللبسه. هاد ال ensemble هذا لبستو جاني شوية كبير وواسع بزاف، ما خديتوش. صافي تقديت داكشي اللي كان خاصني، جيت تنشارك معكم الكاسكروط ديالي. تنتمنى انكم تقبلوا عليا. كان هذا هو الفيديو ديالي ديال النهار، والسلام عليكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.